السلام عليكم حبيبي. السلام على اخويا. شلونك، اخبارك؟ الحمد لله. يابا، شو تبيع؟ لحم روست. ايش عندك لحم؟ وش قدر الاسعار عندك؟ شوفني. عندي لحم محلوج ب 5000. هذا اللحم محلوج ب 5000. عندي هبر بندقايه. شي درجه اولى. بلقى هذا حقه. هذا ب8.5. زين، مال شنو هذا؟ يعني كتف، اشنو؟ هذا بندقايه. شي درجه اولى، عندي كتف. شوفني. هذا الكتف. ايه، بلقى سعره هذا؟ هذا ب7. وعندي عندك؟ عندي باسترما. زين. شي درجه اولى، باسترما ب7. زين، من يجي يشتري من عندك انت؟ اشكال، العالم كلها تشتري من عندي. زين، ما يقول لك مثلا هذا لحم روست ما ينكل، ما اعرف شنو؟ لا لا، انا اخذ منه للبيت، شي درجه اولى. تمام، زين، اول موقعك وين واسم محلك؟ لحومات ابو حيدر، بالجديده، فرع القصاصيب، مقابيل جامع فتح العلي. زين، اكو ناس تجيك من قرى وارياف لو فقط بس من داخل الموصل؟ لا، كامل. اي مكان يجون يعني ياخذون من هنا. تمام، الله يسهل امرك ويرزقك. هلا اخوي.